السلام عليكم خوتي خواتاتي، مرحبا بكم. اليوم البنات جبت لكم واحد شهيوه هكا خفيفه، طاجين بوزروق البنات كيجي زوين. بسم الله على بركه الله. غنبدا معكم هنا البنات بالمقادير. عندي هنا البنات تقريبا هنا واحد الكيلو الا ربع ديال بوزروق. من طبيعه الحال البنات اللي كنكونوا غاسلينو من قبل ومنشفينو مزيان من الماء كيف ما كتلاحظوا معايا. هذا هو بوزروق البنات، اغلبيه راه كلشي البنات يعرفوه. وعندي هنا تقريبا هنا واحد شويه ديال الفله حمراء وشويه ديال الفله خضراء وصفراء. وعندي هنا 2 معالق كبار ديال القزبر ومعدنوس. وعندي هنايا 5 الفصوص ديال الثوم. وعندي هنا نص حامضه مصيره. وعندي هنا معلقه كبيره ديال مركز الطماطم مصبره. وغادي ناخذ هنا البنات واحد الطاجين كما كتلاحظوا معايا، وغادي نحاول هكا نحك في ديك الثومه ولا نقطعوها رقيق كيف ما كتلاحظوا معايا هنا في الصوره. صافي هنا البنات بعد ما هنا محكيت هنا الثومه، خليت هنا واحد الفص، لقيت راسي منقيه هنا 6، درت هنا غير 5. وغادي نزيد هنايا قزبر ومعدنوس، يعني بحال درت هنا معلقه كبيره اونص، وداك الشويه خليته باش غنزين به من الفوق. وعندي هنا البنات هنا زيت الزيتون، درت هنا تقريبا هنا البنات واحد 5 ديال المعالق ديال زيت الزيتون، معلقه كبار. وراس معلقه ديال البزار، فلفل اسود، ومعلقه صغيره كبيره عامره ديال الفله حلوه، ومعلقه صغيره ديال الكمون، وراس معلقه ديال الفله الشونيه الحاره اللي كيبغيها من طبيعه الحال، اللي ما كيبغيش الحار ما يديرهاش. وشويه ديال الملح. صافي وغادي ناخذ هذيك نص حامضه مصيره وغادي نقطعها كما كتلاحظوا معايا هنا البنات، نقطعها هكا رقيقه، يعني بالقشره ديالها قطعتها انا البنات. صافي بعد ما انا كملت هنايا التقطاع ديال الحامض، صافي هنا البنات هنا حطيت هنا الطاجين هنا على النار، طابت الحال العافيه تكون مهيله، وخليته هكا تتقلى غير واحد شويه. طلق لنا ديك البنه ديال الثوم وزدت عليهم هذيك الفلفله اللي لاحظتوا معايا البنات عفوا. صافي وغادي نزيد عليهم هنا البنات هنا المركز هنا ديالي هنا ديال الطماطم، يعني هاد المطيش هادي اللي كنديروا هكا في البيتزا. وإلا ما كانش عندكم تقدروا ديروا واحد جوج مطيشات هكا طريين، جوج كبار، يعني حكوهم الحكاكه. وزدت عليه هنا البنات المركز ديال الطماطم. صافي بعد ما تقلات هنا غير شويه، صافي هنا كنبدا ناخذ هذاك بوزروك ديالي بطبيعه الحال اللي قلت لكم البنات غسلته مزيان وخليته تنشف مزيان من الماء. صافي كنبدا هكا كنستفو هكا في الطاجين. ومن طبيعه الحال هنا البنات كتكون دائما العافيه تكون مهيله باش ما كتحرقش لنا الطاجين. صافي بعد ما غطيت الطاجين غير شويه حسيت بحال يعني شويه، يعني غير تقلى شويه داك الحوت، وبديت هكا يعني كنقلب فيه بشويه، كنقلبو بهذه الطريقه كما كتلاحظوا معايا. ما ديروا فيها البنات لا مال حتى شي حاجه، راه 5 دقائق تيطيب، دغيا تيطيب 5 دقائق كيكون واجد. وها هو البنات الطاجين اللي شاركت معكم البنات ديال بوزروق، كنتمنى ان شاء الله تجربوه ويعجبكم. وبعد ما طاب هنا البنات هنا الطاجين طفيت عليه هنا البوطه. صافي غناخذ هكا واحد نص حامضه وكنعصر عليها هكا من الفوق. وهذاك شويه ديال القزبر ومعدنوس اللي بقى هو زينت بها هكا من الفوق كما كتلاحظوا معايا. كنتمنى ان شاء الله تجربوه ويعجبكم.
وشكرا اخوتي واخواتاتي، ونتلاقى معكم شي اخرى. وما تنسونيش البنات من لي لايك والبارطاج وتعليق زوين. وشكرا اخوتي واخواتاتي، نتلاقى معكم في شي اخرى.